فريد الليلة نخاطب إنسان لإنسان، ما أريد أفرض وصاية دينية عليك أبدا. أنت انخلقتي أجمل من الرجل، وهذه حقيقة أنت تدركيها وأنا. أنت انخلقت بواقع أجمل، أنا انخلقت بواقع أقبح. أنا يصيبني الصلع، أنت ما يصيبك. أنا تصيبني كثير من الأمور، أنت ما تصيبك. فهل من العدل والإنصاف، هل من العدل والإنصاف من قعدت تقولين أنا أريد أنزل للميادين العامة أدرس وأشتغل مثل الولد؟ قالتها لو ما قالتها؟ عجيب، قالتها لو ما قالتها؟ تمام، أنا قبلت هذا الشيء. أنا قلت المرأة هم نصف المجتمع، وأهلا وسهلا ومرحبا وتبا للعنصرية الذكورية. أنا رافض العنصرية الذكورية. هلا بيك، تعالي درسي وتعلمي واعملي وياي، بس مو صحيح تتبرجين وتجين تعملين وياي. ليش؟ لأن هذا الرجل بشر مو معصوم. يعني أنت بالأصل عندك نسبة جمال أزيد منه، وتجين متبرجة تزيدين هذا الجمال وتركزيه وتوضحيه. أريد أسألك سؤال بينك وبين الله، هذا الرجل راح ينشده لو ما راح ينشده؟ نسميها بالدارج تسمية مو لطيفة وما أريد أطلقها على المنبر، خاف البعض يتحسس منها. نسميه ينشده، ما نسميه ليش؟ ينشده لو ما ينشده؟ يفك حلقة لو ما يفك حلقة؟ يعوف شغله لو ما يعوف شغله؟ يعوف دراسته لو ما يعوف دراسته؟ بشرفك وانت شريف، هل هذا انصاف انساني؟